اخوان، واحد المشكل في هذا المرسيدس، شوف معايا اخويا، ها انت ال volant تطلع تهود، ها كتهود عادي. المشكل باش تطلع هكذا وتهود هكذا لتحت ما كتطلع، هي تطلع هكا هكا ما تخدمش، هكا ما تهود ما تطلع. ها انت شوف خويا، هذا المشكل هذا بسيط، نتايا غادي يبان لك مشكل كبير، بصح انا كيبان لي مشكل بسيط، انا غادي نبارطاجيه معاك. شوف خويا، اول حاجة اللي ديرها باش تستافد من هذه القناة، دير واحد like، commentaire، abonner القناة باش كل مرة يوصلك الجديد. ونروح نوري لخويا المشكل. شوف انتم الاخوان، كما قلنا غادي نجيو هنا، هنا كاينين الماطر ديال هاد، ها هو كاين واحد، ها انت كما قلنا هذا موتور يطلع وهذا موتور يهبط. هذا اللي طلع، طلع ابراهيم تما، طلع طلع. هيا الدراري، كما قلت لكم ال câblé، هذا ال boulon هذا كترخفه واحد شوية ب support باش هاد ال pignon كيبقى يتزير، كتبقى تكوانسا ال volant. دركا ها انت العزيز، ها هي طلع وتهود. قول لي خويا، بحال هذا المحتوى ما يستاهلش المتابعة و like و commentaire؟ ها انت موتيفيك انا خويا، والله تنموتيفيك، موتيفيك بالحرفه. شوف ها هي تهود، ها هي تطلع عادي، ها تخرج تدخل، وتا ال régulateur دركا غادي يخدم عادي. ها انت ال régulateur ها هو خدام. يلا خويا بارطاجيو لي هذا الفيديو، يلا تبارك الله عليكم.